ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. ليدخل المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ويكفر عنهم سيئاتهم وكان ذلك عند الله فوزا عظيما. آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم. علماؤنا الأفاضل أن التجديد في الدين يكون بتقريبه من الناس ومعالجة حاجاتهم في هذه الحياة بغاية إصلاحها وتخفيف عنتها وتكاليفها. والدين لم يأتي في الحقيقة إلا لهذا الإصلاح. فقوله تعالى هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يدل على إرادة الله في قرب المبلغ من المبلغين. فتبليغ القرب لا سيما من أوسع طبقات المجتمع أمر حري بتيسير الدين وتنزيله. ونحن نعلم في هذا الزمان أن مصطلح القرب مصطلح شائع حاضر باستمرار لا سيما في إيديولوجيات السياسة الاجتماعية. والإسلام أرسى ذلك على أسس متينة منذ بدايته. لكن وللأسف فإن بعض التشبهات طرأت على جانب من الضمير الإسلامي بخصوص النظر إلى العلاقة بين المبلغين وهم العلماء وبين جمهور الناس. هذا التشبه هو الادعاء بأن الذمة العامة
مستغرقة للعلماء، أي أن العلماء لهم فضل على العامة، مهما فعلوا لهم لن يوفوا هذه الذمة، لأن العلماء ينقذونهم من النار بتبليغهم وهدايتهم، وهذا تحريف للحقيقة. كما أن من هذا التشبيه القول بأن العلم يؤتى ولا يأتي، والواقع أن الله تعالى أمر رسوله بالتبليغ، بمعنى أن يقترب من الناس أن يأتيهم لا أن ينتظرهم ليأتوا. وقد رأينا جليا في هذا العصر أن ضعف حضور العلماء المبلغين العدول، وهذه الكلمة كما يعلم العالمون مأخوذة من السنة النبوية، العلماء العدول بمعنى المحايدون بالنسبة لكل الأهواء والتيارات والميولات، بمعنى علماء الأمة لا علماء فريق من فرقاء المجتمع. قلنا العدول الأكفى، ضعف حضور هؤلاء قد جعل العامة جمهور الناس وهم المتشوفون بالمادة الدينية يستهلكون بضائع أهل الأهواء، أما في الخلايا أو على الوجه السافر لنواحات أنواع الإعلام. ومن هنا وجب أن يكون مقياس نجاعة عمل العالم في المؤسسة العلمية في هذه المملكة الشريفة مستقبلا هو مقدار حضوره عند الناس ووزنه من خلال استجابة العملية من قبل الناس لما يدعو إليه العالم من سبل التقوى. ومؤسسة العلماء مؤهلة اليوم أكثر من أي وقت مضى لهذا التبليغ، وقد عزز أمير المؤمنين لهذه الغاية أمانتها العامة لكاتب عام بشخص الأستاذ سعيد شبار الذي كان رئيس المجلس المحلي في هذا الإقليم، وتعيين مدير للتبليغ ومدير المكلفين بالعلاقات مع المجالس العلمية المحلية. ولنفس المقصد أمر حفظه الله برفع عدد أعضاء المجالس المحلية إلى 12 عضوا، من بينهم بالضرورة 4 من العالمات. ووعي من المؤسسة العلمية بكل التحديات المشار إليها، وتقديرا منها للثقة السامية وللتمتيع بالوسائل والشروط، فإنها منكبة على وضع برنامج تقديري تكون له ثمرات بينة واضحة في سلوك الناس وحياتهم. وقبل التطلع إلى هذا الأفق الرحب، فإن المجالس المحلية مطالبة قبل كل شيء بالاستمرار في حفظ المساجد من مخالفة الثوابت، سواء تعلق الأمر بالعقيدة أو بالمذهب أو بالسلوك أو بالفقه الواقع، لأن ضعف المبلغ أو الواعظ أو الخطيب بفقه الواقع هو الذي يجعله في بعض الأحيان وربما بحسن النية يقع في المحظور بالخوض في أمور لا علم له بها، أي بتنزيلها
في مصالح الدين ومقاصده. وتشوفا للأمرين معا، فإن المجلس العلمي الأعلى سيستكمل هيئته بتعيين رؤساء جدد في محل الرؤساء المحليين المرتقين أو المتوفين أو العاجزين أو المستقيمين، وذلك أو المعتذرين إنسانية اليوم ويسمونها بالتخليق، وتدور كلها أو جلها على أكل الحلال. إذا رجعتم إلى هذه التراجم وجدتم أن الكرامات الكبرى كما كان ينظر إليها الناس هي أكل الحرص على أكل الحلال. هذا الذي تحتاج إليه المواطنة اليوم. كان أهلنا يرفعون من يتصل به إلى مقام الولاية، فجاءتنا تشويشات تقول إن هؤلاء يرمزون إلى شرك الإنسان بربه. وإذا رجعنا إلى القرآن الكريم فإن الله تعالى قد بين لنا ما هي المهمات التي تضمنتها رسالة نبيه صلى الله عليه وسلم، حيث قال سبحانه وتعالى: هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة. أما الآيات فإن هذه المملكة من أحرص الناس على حفظ القرآن الكريم وتجويده كما استمعنا إليه من المقرئ جزاه الله خيرا. أما التزكية فهذه مهمة العلماء الذين هم ورثة الأنبياء. فما هي التزكية يا ترى؟ إذا رجعنا إلى المفسرين وجدنا أنهم في معظمهم يقولون عموما التطهير من الشرك. لذلك فإن هذه التيارات التي تحول بيننا وبين أجدادنا أصحاب هذه الأخلاق الفاضلة يؤولون أن الشرك هو أن تجعل شخصا بينك وبين ربك. والواقع أن الذي يقرأ القرآن يعرف أن التزكية هي من شح النفس، وأن الإله الذي في باطن كل واحد منا في بين جناحيه هي نفسه، وهي معبر عنها في وقتنا هذا بالأنانية. فمهمة العلماء في مرحلتهم الجديدة هو أن يعينوا الناس على التزكية، بمعنى أن يتخلصوا من الأنانية وأن يستلهموا من أخلاق هؤلاء الأجداد الذين مثلوها في واقع الناس، وأن الناس وأجدادنا كانوا أذكياء يعرفون أين يضعون ثقتهم وأين يضعون عواطفهم، وكانوا أحرص الناس على التوحيد، كانوا أحرص الناس على توحيد الله تعالى. من أراد أن يوحد الله تعالى فليتقي شح نفسه، وأن يتقي هوى نفسه وتأليه نفسه بتجبره وظلمه للناس. فهذا هو التوحيد الذي ينبغي للعلماء أن يسهروا عليه حتى تكون لنا أمة نموذجية، لأن هذا الأمر غير وارد في مشاريع العلماء في مشارق الأرض ومغاربها. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. ربنا نسألك في هذه الساعة بأسمائك الحسنى وصفاتك العليا وبكل اسم هو لك سميت به نفسك وأنزلته في كتابك وعلمته أحد من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك، وباسمك العظيم الأعظم الذي إذا دعيت به أجبت وإذا سئلت به أعطيت وإذا استرشدت به أنجدت وإذا استغفرت به أغثت. أسألك يا الله يا رحمن يا رحيم في هذه الساعة تجعلها لنا ساعة إجابة لقائد هذه المجالس وإمامها ورائدها
وحاميها. نسألك يا رب أن تحفظه أمير المؤمنين وحامي حمى الملة والدين جلالة الملك سيدي محمد السادس. نسألك يا رب أن تحفظه من بين يديه ومن خلفه وعن يمينه وعن شماله ومن فوقه، وأن تعيذه بعظمتك أن يغتال من تحته. اللهم توله بولايتك واحفظه بحفظك وارعاه برعايتك وكن له وليا ونصيرا وسندا وظهيرا. اللهم ألبسه رداء العافية واجعل حياته فيما يرضيك. اللهم اجعله ملهما في كل أحواله وعلى كل أحيانه وفي جميع تصرفاته، وبارك له يا ربي في ولي عهده ووارث سره سيدي الحسن، وأيده يا ربي بتأييد من عندك، واجعل يا ربي شقيقه المولى الرشيد محاطا وبهذه الأسرة العلوية الكريمة بالألطاف الخفية. اللهم الطف بهم بألطافك الخفية. اللهم إنا نسألك يا ربنا لهذه المجالس المباركة أن تجعلها يا ربي محفوظة بحفظك، وأن تلهمها الصواب والسداد والرشاد حتى تؤدي رسالتها التي أنيطت بها والتي ترضيك وترضي آمين المؤمنين. اللهم احقق لآمين المؤمنين في هذه المجالس يا ربي رغبته، واحقق له يا ربي مراده، واحقق له يا ربي مبتغاه، فإنه يريد بهذه المجالس أن تكون محمية حامية صائمة مصونة. كما نسألك يا ربي بالملكين الجليلين مولانا محمد الخامس ومولانا الحسن الثاني أن ترحمهم برحمته الواسعة. اللهم اغفر لهما وارحمهما. اللهم يا رب اغفرهما في عرشك ثم لا ظل الا ظله. اللهم ان من التوفيق يا رب في هذا اليوم يوم الجمعه، ومن التوفيق يا رب منك في هذه الايام ان تكون هذه التنصيبات وهذه التعيينات هذه الايام المباركات ولك فيها النفحات والاسرار. يا رب امددنا بمدد من عندك. يا رب زدنا ولا تنقصنا وآثرنا ولا تؤثر علينا، استر عوراتنا، امن روعاتنا، اغفر زلاتنا، كفر سيئاتنا، اقض حاجتنا، ارفع درجاتنا. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. ربنا اتنا من لدنك رحمه وهيئ لنا من امرنا رشدا. امين امين امين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الامي وعلى اله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.